السلام عليكم، ريديكس معكم في هذا الفيديو. راح نجاوب على les questions اللي بوزيتيهم لي في la page. Eh ben وجدوا القرع. نبدا ب la question la plus aimée. وجا عندك mot de passe على chaîne YouTube تاعي، واش دير؟ مراد وديعة. Tu t'es fait shooter parce que t'as fait le con, t'as fait le صابيتو PDR تضحك à ce point. سؤال يبقى مطروح bleu clair. Qu'est-ce que ça veut dire ال logo اللي دايرو؟ Ben Regarde un Illuminati. كيف دخان؟ Non، علاش نسقسيك؟ Oui، باقي سؤال مثالي bleu nuit. كون دومونديك وحده من les fans ديالك واش تقول لها؟ لو كان جيت طفله واش تسمي روحك؟ En tout cas ما نسميش روحي سهيلة. باباك واسمو؟ بابا اسمك؟ لامي. C'est quoi ton bleu nuit؟ Bon، هذا la question جاوبت عليها في سقسيني جاوبك deux. واش كنت دير كي كنت قدوة؟ الدخول المدرسي. Est-ce que الفيغوره هذه تصلح تكون قدوة؟ ها؟ Ton meilleur podcasteur؟ Eddy Malou. Eddy Malou. E double D Y. كي ترقد تغمض عينك. Pourquoi؟ تحب les fans ديالك؟ Mais oui, c'est clair. كون جا عندك Death Note شكون اللي تكتب فيه؟ Bon، هذا la question جاوبت عليها في la vidéo les mangas. Tu ressembles à quoi كدير brushing؟ What? Cheers حبيبي. واش نهار la cam ديالك وباش دير ال montage؟ Bon، logiciel de montage. En 2013 بديت les podcasts بكالميسكوب et فيريو. حتى هذا الصيف شريت la Finepix S 4400 ودوك راني نتوري بشي يومي. كي كنت صغير واش كنت تحب تلعب؟ Bon، نشفى في les années 2000 كنت نحب بزاف GTA 5. شكون هي ta meilleure vidéo؟ Bon، انا la vidéo اللي عجبتني كامل هي تاع les mangas parce que par contre حومه فايتها صورتها طلع عليا الباب باب باب. ربي يعيشك جاوب على سؤالي، بقيت نستنى الحلقة هذه خلاص. OK. جيب لنا شطحة kabyle. ها؟ Quand on est con, on est con. شوف تحتك واش كاين. On est con. كي تكون تقلي في الدلاع في الطواليت طول شحال تبقى à peu près؟ تعجبني كي تخمم يا مولاي. Ton vrai Facebook s'il vous plaît pour parler en privé. Bon، ال lien تاع ال compte تاعي راه هنا، mais سمحوا لي بزاف بزاف ما نقدرش نريبوندي على les questions كامل تاعكم. Sinon تلقاوني في انستغرام، سناب شات، تويتر. سمحوا لي بزاف بزاف ما نقدرش نجاوب على كاع les questions parce que جاوبت عليهم في FAQ 1 و 2. Sinon les questions sont bêtes. Sinon تلقاو في فيديو جاية. Do svidania.